درس حاجات الحيوانات لبرنامج دمج الطلبة ذوي اضطراب التوحد. أهداف الدرس: أن يتعرف الطالب على حاجات الحيوانات، أن يصنف الطالب الحيوانات تبعاً لنوع طعامها، وأن يتعرف الطالب على كيفية تلبية الحيوانات حاجتها للطعام. في هذا الدرس يا بطل سوف نتعرف على ما تحتاج إليه الحيوانات لكي تنمو وتعيش، وما هي أنواع الحيوانات تبعاً لنوع طعامها، وكيف تلبي الحيوانات حاجتها للطعام. ما الذي تحتاج إليه الحيوانات لكي تنمو وتعيش؟ تحتاج الحيوانات إلى هواء وماء وغذاء ومكان مناسب للعيش فيه. يوجد نوعان من الحيوانات: حيوانات آكلات اللحوم وحيوانات آكلات الأعشاب. والآن لنتعرف على الحيوانات آكلات اللحوم. تأكل بعض الحيوانات حيوانات أخرى، لذلك تسمى بآكلات اللحوم. الحيوانات آكلات اللحوم لها أسنان حادة تساعدها على تقطيع اللحم وتمزيقه، ومن هذه الحيوانات الأسد والنمر. والآن لنتعرف على الحيوانات آكلات الأعشاب. بعض الحيوانات تأكل النباتات فقط، لذلك تسمى بآكلات الأعشاب. الحيوانات آكلات الأعشاب لها أسنان مسطحة تساعدها على مضغ الطعام وطحنه، ومن أمثلة هذه الحيوانات الأرانب والخيول. والآن لنتعرف على كيفية تلبية الحيوانات لحاجتها للطعام. تلبي الحيوانات حاجتها للطعام بواسطة أعضائها. هيا نتعرف على المزيد. إن من أجزاء جسم الحيوانات أعضاء تساعدها على تلبية احتياجها للحصول على الطعام لكي تعيش، وهذه الأجزاء هي الأجنحة، المنقار، الأسنان، والمخالب. نشاط الدرس: هيا يا بطل ضع دائرة على ما تحتاج إليه الحيوانات لكي تنمو وتعيش. أحسنت، إجابة صحيحة. لكي ينمو الحيوان ويعيش يحتاج إلى الهواء والغذاء والماء ومكان مناسب يعيش فيه.